السلام عليكم والصلاة والسلام على رسول الله. ان شاء الله اليوم غنخدموا غنديرو السوليسيون ديال واحد ليكزامان ديال الاوزا ديال فان فورماسيون في الكونتيني اكورون كونتيني ماشين اكورون كونتيني هما انا حطيت هنايا الوقت ما بقاش على الامتحان وباش نبدا نحط في الديسكريبسيون كيدير لي بزاف ديال الوقت وباقي ما عرفتش كيفاش ندير ليه. المهم الا بغى شي واحد شي حاجه شي بي دي اف ولا شي اكزرسيس ولا شي امتحان راسلوا لي في الجامعه. المهم نبداو. قبل ما نبداو هما ديما كنعرفوا حنا في الامتحانات شنو كيحطوا لينا مثلا ايتود ديال واحد المترو ولا ايتود ديال واحد لوزين اللي كتكون فيه لي ماشين كونتيني لالتيرنا لي ماشين اسانكرون اللي كيكونوا فيه لي فيرا كيكونوا فيه. المهم هنايا راه بارتي ديال موتور اكورون كونتيني. بوغ ان موتور اكورون كونتيني عطاونا دوني لا غولاسيون غوليون بالكوبل الكترومagnétique وبالفلو magnétique اللي كي produit par l'inducteur et l'induit inducteur. هذا l'induit donner la relation Roulion ما بين الكوبل الكترومagnétique والفلو magnétique. الفلو magnétique ديال من produit par l'inducteur et الكورون ديال لاندوي. يعني خصنا تكون هاد العلاقه فيها الكوبل الكترومagnétique تكون فيها الفلو برودوي بار لانديكتور والكورون ديال لاندوي. كاملين كنعرفوا هادي بان الكوبل الكترومagnétique شنو كيساوي ليها الكونستانت فوا الفلو. ها هو الفلو اشنو هو فوا اي. هذه العلاقه سهل. سؤال كادو هذا الفلو ديالاش انديكتور وهذا ديال لاندوي الكورون تاع لاندوي. سالينا مع الاول. غندوزو للسؤال الثاني. هاد السؤال الثاني خاصنا نكونوا كنعرفوا واحد العلاقه ديال الفلو ديال لانديكتور. الا ما كناش عارفين هاد الغولاسيون اللي غنكتبوا دابا ما يمكنش لينا نخرجوا هادشي كامل. ما يمكنش. حنا عارفين اكثريه في لي زيكزيرسيس اللي كنخدموا لا بويسونس ابسوربي كتساوي هي يو فوا اي. مثلا كنخدموا الكوبل الكترومagnétique حتى هو كيساوي ليا او فوا اي وكيساوي ليا مثلا هذا لا بويسونس الكترومagnétique كتساوي لي الكوبل الكترومagnétique فوا اوميغا مثلا لي بير جول ديال لانديكتور هي ار فوا اي او كاري. المهم هادشي ما عطيناوش هما فيه هاد تنديروا واحد التذكير الى بقى لينا الوقت ولكن هاد العلاقه اللي غنكتبوا ان شاء الله دابا الا ما كناش عارفين ما يمكنش لينا نخرجوا هادشي. هو الفلو ديال من نقراو السؤال بعدا اون ديدوير ليكسبرسيون ديال من ديال الكوبل الكترومagnétique اون فونكسيون هاد المره اون فونكسيون ديال كورون ديكسيتاسيون ديال من ديال لانديكتور. يعني غتعطيني هذيك الغولاسيون ولكن هاد الخطره بار الكورون ديكسيتاسيون ديال لانديكتور اللي هو اي او اكس courant excitation. On considère باعتبار que le circuit magnétique n'est pas saturé باقي ما تساتوريش. يا هنايا قلنا الا ما كناش عارفين الفلو يعني خصنا هاد ليكسبرسيون ديال الكوبل الكترومagnétique اللي هي ك فوا الفلو فوا اي قلنا تاع لاندوي. دابا هما بغاو اون فونكسيون ديال الكورون ديكسيتاسيون. الا ما كنتش كنعرف هاد العلاقه بان هاد لو فلو ديكسيتاسيون كيساوي ليا واحد الكونستانس بريم فوا اي. هادي خصني نعرفها. الا ما عرفتش هادي ما يمكنش ليا نكمل هاد ليكزيرسيس هذا. دابا هما غنعوضوا هاد اي ديال من اكسيتاسيون الفلو اكسيتاسيون هو الكونستانس فوا اي اكسيتاسيون. دونك حنا غادي نعوضوا هنايا هاد الفلو باش بكا بريم فوا اي اكسيتاسيون اللي غتولي عندي هادي كونستانت غتولي عندي ك بريم فوا اي اكسيتاسيون فوا اي قلنا ديال لانديكتور هادي ديال لاندوي باردون هادي تاع لاندوي هادي تاع لانديكتور والكونستانت هادي اللي غتولي. دونك حنا راه جاوبنا على السؤال بي. دونك خصني نكون عارف هاد الكونستانت من جات ما شي وقت هذا خاصها درس بحدها من جات بحال الكونستانت الاولى اللي كتكون هاد الكونستانت اللي كنا درنا في الاول كتكون او ايكالا كوا ايكالا بي فوا ان فوا الفلو على ا. هادي شنو هي؟ المهم هادشي ماشي وقتو دابا.
باش نعرفوا هذيك منين جات. مي حنا غناخذوها كما قلنا الفلو ديال لانديكتور كيساوي ليه هو الكونستانت بريم فوا اي اكسيتاسيون دونك حنا لانديكتور دا كونسيكونس سالينا هاد الجوج هذا سالينا معاهم غندوزو للثالث. بون حنا هاد العلاقه اللي خرجنا دابا هي نبقاو خدامين بها ليكزارسيس كامل. دونك غنجيو قال لك هنا كو devient cette expression dans le cas d'un moteur à excitation série. Que devient cette expression اللي خرجنا في هذه الحاله ديال واحد الموتور اكسيتاسيون سيري. قال لك اودي كيفاش غيكون عندي في واحد المونطاج اللي هو اون سيري اكسيتاسيون سيري، كيفاش غتولي هذيك الاكسبرسيون اللي خرجنا؟ كتولي قلنا خرجت ليا الكوبل الكترومغنيتيك كيساوي ليا هو كابريم فوا اي اكسيتاسيون، هادشي اللي خرج ليا فوا اي ديال لاندوي اي الكورون ديال ليكسيتاسيون فوا لاندوي. كي غتولي هنايا غيولي عندي الكورو مع هاد الكورو كيدير ميم كورو لانه ولا سيري. قال لك هنايا كو دوفيان كيفاش غتولي كي غتصبح هاد ليكسبرسيون من في واحد الكا ديال هاد الموتور اكسيتاسيون سيري. اشنو غيولي عندي؟ غيولي عندي لو ميم كورو، يعني هاد اي اكسيتاسيون غتولي تساوي ليا اي، هاد اي اكسيتاسيون غتولي تساوي ليا اي. دونك العلاقه شنو غتولي تساوي؟ غتولي كابريم فوا اي او كاري هادي هي كيفاش غتولي ليا في واحد ليكسيتاسيون سيري. واخا هذيك العلاقه هي اللي خلاتنا نكملوا هاد ليكزيرسيس، هي اللي خلاتنا واخا ندوزو منها. قال لك هي اللي جاوبنا عليها دابا بي. قال لك اون ديدوير الوغ لانتيغي اون ديدوير من هنا غنستنتجو من هنا من اون ديدوير الوغ لانتيغي de l'utilisateur principal de ce type de moteur en traction électrique. يعني غنستنتجو المميزات ديال هذا الاستعمال اللي درنا اللي هو اون سيري دو سو تيب دو موتور اون تراكسيون الكتريك. اشنو كنلاحظوا؟ اشنو هما المميزات اللي لاحظنا؟ ان ولا عندنا الكوبل الكترومغنيتيك شنو ولا كيساوي ك فوا اي او كاري. كنلاحظوا بان هنايا الكوبل اش ولا داير؟ ولا بروبورسيونيل مع او كاري، يعني الكوبل ولا اي proportionnel au carré ديالاش او كاري دو كورون. يعني شنو كنلاحظوا بان الكوبل بلي فور يعني ولا او كاري، يعني الكوبل بروبورسيونيل مع الكورون يعني ولا. ولكن هما قال غير المميزات، ولكن راه كيكون عنده هو الفيتاس فيبل. لا فيتاس كتكون فيبل، لا فيتاس راها فيبل، ولكن هذا هو المميز ديالو انه كيولي او كاري. دونك الكوبل كيولي بلو فور. هذا من هنايا. دابا غندوزو انتيغي دو لوتيزاسيون برينسيبال دو سو تيب دو موتور اون صافي هادشي اللي كاين. دابا غندوزو لا كيسيون الاخرى. قال لك en comparant brièvement la constitution d'une machine asynchrone et celle d'une machine à courant continu justifie le choix du moteur asynchrone pour la traction de la voiture. وما بالمناسبه هاد ليتود هادي عطاو على واحد لا فواتير هو سماوها commande d'un véhicule électrique. يعني هما غيقولوا الطوموبيلات غيقولوا ما يبقاوش بالغازوال لحساب التلوث وهذه غيقولوا الكتريك. داكشي علاش كيديروا هاد لي تيست هادو. هنا قال لك غنكومباريو بريفمون لا كونستيتيسيون d'une machine asynchrone et celle d'une machine à courant continu justifie le choix de moteur à courant asynchrone pour la traction de la voiture. هما قال لك غنقارنوا بيناتهم بجوج، ولكن هما بحال اختاروا الشوا ديال الموتور وقال لك جيستيفي. اختاروا هذا الموتور اسانكرون وقال لك جيستيفي. علاش اختاروه؟ واخا علاش اختاروا هما الاسانكرون؟ حنا كنعرفوا الاسانكرون
هو الي روبوست، الي روبوست معروفه في الاسانكرون. كنعرفو هو بون مارشي، موجود بون مارشي، كنعرفو صافي. ولا كان ما كيحتاجش لونتروتيان بزاف، ما كيحتاجش لونتروتيان بزاف. nécessite que peu entretien ne nécessite que peu. ما كيحتاجش بزاف ديال، كيحتاج شي حاجه قليله تاع لونتروتيان. بالمقارنه مثلا بحال من المقارنه ديالو بالكونتيني. علاش ما اختاروش؟ الكونتيني؟ هو غالي في السوق. كو إلوفي خاصو بزاف ديال المينتونونس. وراه خاصو بزاف ديال المينتونونس، حقاش كيكونوا لي فروتمون ديال دوك لي بالي، دوك لي كوليكتور بالي. يعني هو بالعكس ديال الاسانكرون. اي nécessite de maintenance, une maintenance cause مثلا cause بسبب la liaison de frottement, la liaison par frottement de système en système بالي، en système collecteur بالي. هذا هو علاش اختاروا هما الاسانكرون وما اختاروش الكونتيني. حنا راه جيستيفينا دابا، وهذا هو اللي كان زوين. هاد فيه معلومات جداد بالنسبه، ماشي جداد، هما جداد في الامتحان. ولكن اكثريه حنا كنشوفوا غير البيلون. خصك تكون كتجبد مثلا لا بويسونس ابسوربي، خاصك تجبد لا بويسونس يوتيل، تجبد لي لا بويسونس الكترو ماغنيتيك، الكوبل هذه. المهم حتى نشوفوا الا بقى لينا شي وقت غادي نديرو. بالنسبه للكوبل، جبدنا هاد الكوبل هما بحال انسيستاو عليه بزاف هاد الكوبل. بالنسبه للكوبل مثلا الكوبل يوتيل، شنو عارفين حنا كيساوي لي لا بويسونس يوتيل على اوميغا. هاد اوميغا كتكون بالراد بار سكوند، يعني غتولي عندي لا بويسونس يوتيل اللي هي دو بي فوا ان فوا 60. باش نرجع هنا لان كيخرج لي باش نرجع بار مينيت، خاصني ضروري نضرب في 60 لان هاد الكوبل كيخرج ليا بالنيوتن بار متر. مثلا هضرنا على الكوبل، دابا بغيت غير نضيف واحد الحاجه في الكوبل. مثلا كاين الكوبل الكترومغنيتيك، شنو كيساوي لي لا بويسونس الكترومغنيتيك على 2 بي ان حتى هي فوا 60. مثلا نهضروا على الكوبل ديال لي بيرت، الكوبل تاع لي بيرت حتى هو كاين وكيتحط بزاف. الكوبل المهم شفتو في شي امتحانات، الكوبل ديال لي بيرت شنو كيساوي ليا لا بيرت كونستانت. علاش؟ حتى هو 2 بي ان فوا 60. المهم دابا كفكره جبد لنا لي كوبل باش نعقلوا عليهم. الكوبل يوتيل راه عرفناه، لا ميم شوز بحالو. الكوبل الكترومغنيتيك والكوبل دي بيرت، الكوبل ديال لي بيرت هما هادو خاصني نعرفهم. بالنسبه مثلا انا عندي هاد الكوبل لي بيرت، هاد الكوبل تاع لي بيرت عندي لا فالور ديالو. مثلا في واحد ليكزيرسيس عندي لا فالور ديالو، وعندي الكوبل الكترومغنيتيك، وقال لك خرج ديال سميتو الكوبل يوتيل. الكوبل يوتيل حنا عارفين بالله هي هادي على اوميغا. انا ما عنديش لا بويسونس يوتيل، ما عنديش، كنخرجها. وعندي الكوبل ديال لي بيرت، وعندي الكوبل الكترومغنيتيك. شنو كندير الكوبل الكترومغنيتيك غير البيلو، هذا غير البيلو ناقص الكوبل ديال لي بيرت. يعني عندي هاد لا فالور كنخرجها، لان انا عارف انايا البيلون ديالي هنا
كيكون عندي لا بويسونس اب لا بويسونس يوتيوب. هنا كتكون عندي هنايا لا البويسونس الكترومagnétique. دونك هنايا هنا لا بويسونس يوتيوب، هنا لا بويسونس الكترومagnétique. دونك هنا كاين الكوبل، هنا كاين الكوبل، وهنا كاين لي بيرس ميكانيك. لي بيرس ميكانيك دونك راه هي الكوبل الكترومagnétique ناقص الكوبل ديال لي بيرس. بون غير بالمناسبه هذا في الكونتينيو شي حاجه اخرى. المهم كاين شي حاجه اخرى ان شاء الله نديروها في الفيديو الجاي ان شاء الله. وبالنسبه باش نرسل لكم دوك لي بي دي اف راه ما كاينش الوقت انا باش نبقى نقادو في الديسكريبسيون، كيدير لي بزاف ديال الوقت. المهم هذا راه الجيميل ديالي، الا بغى شي واحد شي حاجه راه غيرسلها لي في الجيميل اللي هو ابن سيمو @gmail.com. يلا والله يعاونكم، تيحرقات لي شي 4 ايام دابا، الله يسهل عليكم، كون خير ان شاء الله.